عندي 25 سنة، من مدينة سيدي بلعباس. نعمل في المجال السمعي البصري، l'audiovisuel. Bon، بديت ما عنديش بزاف ملي بديت في هذا ال domaine. انا كنت خدام paramédical، بديت نخدم هكا des mariages normal. حنا toujours حنا في l'audiovisuel في l'Algérie شغل شوية ما عطيناش قيمة بزاف، راك فاهم. نبدو ب des mariages، mais essayé ال maximum باش شغل نبدل le genre تاع les mariages. بديت un autre style، شغل l'équipe تاعنا ستوديو 4 تخدم un autre style. نخدمو genre un court métrage، نخدمو مع les mariés، نخدمو معاهم في الدار عند كوافور منا، فاهم، ندير لهم حاجة اللي تبقى parce que déjà اصلا العرس يندير لك خطره في حياتك، فاهم، تما لازم دير حاجة اللي تشفى عليها. بدينا الحمد لله، حاجة انت كي تبغيها automatiquement تمد فيها. بدينا matériel خفيف، بدينا matériel قليل، والحمد لله maintenant رانا خدامين زعما الحمد لله. و essayينا نطوروا la boîte تاعنا maximum. رانا نخدموا en même temps les mariages، رانا نخدموا les clips، رانا نخدموا les émissions، les shootings. كيما maintenant شفتوا رانا كنا خادمين une séance de photo هنايا في بلعباس تاع les robes de soirée. Studio 4K.